وجه المهيمن ظاهر في وجهه وشؤونه لمعت بهذا الشأن فلذا يحب ويستحق جماله شغفا به من زمرد الأقدان سجه كريم باذل خل التقى خرق وفاقت وبائف الفتيان فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان لا شك أن محمدا خير الورى ريق الكرام ونخبة الأعيان تمت عليه صفات كل مزية ختمت به نعماء كل زمان والله إن محمدا كردافة وبه الوصول بسدة السلطان هو فخر كل مطهر ومقدس وبه يباهي العسكر الروحاني هو خير كل مقرب متقدم والفضل بالخيرات لا بزمان والطل قد يبدو أمام الوابل فالطل